يا اخي Nike Air Max 90 نتاع sport ومتاع جري؟ لا. به وال Air Force نتاع sport ومتاع جري؟ لا. به وال Converse نجم نمشي بيه لل salle de sport ونعمل بيه جري؟ لا. به وال Nike Jordan Low نجم نمشي بيه نعمل بيه جري؟ لا. صحيح هذوكم مزيانين على الاخر وتحفونين في الساق، اما يا جماعة ماهوش مصنوعين sport. فما ال Nike Low صحيح بتاع basket، اما زاد ماهيش بتاع sport 100%، يعملوها تتلبس من بعد ال basket تخرج بها. donc باش نعطيكم توا سبدريات اللي نتاع sport 100%، ومنهم نتاع salle de sport، ومنهم نتاع marche وجري. مثلا للناس اللي تهز الحديد، عاد سبدري ليهم Nike Romaleos 4، وفما زاد Adidas Adipower 3 حلو ياسر في الحديد. وزاد فما في New Balance Minimos باهية زاد للناس اللي ترفع الاثقال. بالنسبة للسبدريات اللي في ال running، Nike عملونا Nike Pegasus 41 نتاع running وبتاع جري كل يوم. في الاديداس تلقاو Adizero Adios Pro 4 باهي زاد ال running، نحكيو في الاديداس العز. وفي New Balance تلقاو New Balance Fame 180 كعبه مرتاحة مخدومة بالرغوه اللي معروفة في New Balance، هذوما نتاع running. باهي يا جماعه، تو مش نحكيو على ال sport اللي هو نتاع كيما ال cardio، اللي هو نتاع sport اللي تعب برشا واللي يستحق سبدري مختص، تلقى Nike Sup Rep به. وفي الاديداس تلقى ال Ultraboost به، ال cardio يعطيك تنقيزه باهيه كي تجي تنقز به. به وفي ال New Balance تلقى New Balance Fame Roof به زاد للناس اللي ترفع الاثقال en parallèle به لل cardio. هذوما الكل نتاع sport ونتاع running ونتاع salle de sport. باش نخلوا هذوما الكل ونمشوا نترينوا بال Converse وال Air Force. donc لهنا اخر فيديو وصلنا، نذكركم اللي عندنا نتاع running وعندنا نتاع salle de sport وعندنا زاده نتاع marche، تلقاوهم في الانستغرام عندنا. مرحبا بكم الناس الكل.